السلام عليكم، مرحبا بكم في صفحتكم وقناتكم قناة أثاث الثقة. كما راكم تشوفوا رانا قدام المحل الرئيسي وراح نمروا عليه لل showroom ال deuxième تاعنا خاوتنا، ال showroom اللي وعدناكم به وفينا الوعد تاعنا. ال showroom هذا اللي راح تلقاو فيه كامل les articles اللي تسحقوهم. كما راكم تشوفوا برا رانا منصطالين les tables basses، les tables gigantes، دوح، les poufs. الحمد لله رانا وفرنا جميع موديلات تاع الاثاث المنزلي. كما راكم تشوفوا كاين زوج دخلات خاوتنا، حنا نتفضلوا ندخلوا من المدخل الاول، وكما راكم تشوفوا يقابلونا les tables salle à manger و les garde-robes اللي بزاف شابين خاوتنا، اللي راهم في ال deux portes وفي ال trois portes في جميع الاشكال والانواع خاوتنا. اليوم هذا هو المحتوى تاعنا خاوتنا، اليوم جينا نورو لكم كامل les garde-robes اللي راهم متوفرين في محل اثاث الثقة. نبداو على بركة الله خاوتنا، نبداو بالموديل رقم 1 اللي الارتفاع تاعها راهو 2 مترات 15، الطول تاعها راهو 155، راهي مخدومة كامل بال hêtre، فيها زوج ابواب منزلقة، والسعر تاعها راهو ب 8,800,000، وفيها les un design اللي بزاف شباب خاوتنا كما راكم تشوفوا. ننتقل للموديل رقم 2 خاوتنا، الارتفاع تاعها اللي راهو 2 مترات 20، الطول تاعها 155، راهي مخدومة كامل بال hêtre، فيها زوج ابواب منزلقة كما راكم تشوفوا، جهة بال bois وجهة فيها مراية. السعر تاعها راهو ب 9,800,000. اما الموديل الثالث، الموديل الثالث اللي بزاف شباب ثاني خاوتنا، الارتفاع تاعو اللي راهو بزوج مترات 15، الطول تاعها راهو بمتر 55، راهي مخدومة ثاني كامل بال hêtre، فيها زوج ابواب منزلقه، السعر تاعها راهو ب 7,800,000. ننتقل للموديل الرابع اللي يشبه للموديل الثاني، برك هذا راهو فيه زوج مرايات في الابواب خاوتنا كما راكم تشوفوا، الارتفاع تاعها هو 2 مترات 20، الطول تاعها متر 55، راهي مخدومة كامل بال hêtre وفيها زوج ابواب منزلقه، والسعر تاعها كما موديل رقم 2 8,800,000 خاوتنا. ننتقل للموديل رقم 5 كما راكم تشوفوا، الارتفاع تاعها راهو 2 مترات، الطول تاعها راهو 2 مترات 20، راهي مخدومة en bois rouge، فيها 3 ابواب منزلقه ومرايه في الوسط، السعر تاعها راهو ب 6,800,000 خاوتنا. ننتقل الى موديل اللي شبه لها برك في اللون الاسود خاوتنا كما راكم تشوفوا، موديل رقم 6، الطول تاعها اللي راهو 2 مترات 20، الارتفاع راهو 2 مترات، راهي مخدومة الثاني بال bois rouge، فيها 3 portes coulissantes، والسعر تاعها راهو 6,800,000. ننتقل الى موديل اخر اللي رائع بزاف، اللي راهو مخدوم بال hêtre، والارتفاع تاعو راهو 2 مترات 20، الطول تاعها راهو 2 مترات 30، وكما قلت لكم راهي كامل en bois hêtre، وفيها 3 ابواب منزلقه، السعر تاعها راهو 9,800,000، ومرايه في الوسط كما راكم تشوفوا، design اللي بزاف شباب. ننتقل الى الموديل الثامن والاخير خاوتنا كما راكم تشوفوا، الارتفاع تاعها 2 مترات 25، والطول تاعها 2 مترات 20، راهي ثاني كامل بال hêtre، فيها 3 ابواب منزلقه، السعر تاعها 9,800,000، اللي فيها un design بزاف شباب خاوتنا. الان خاوتنا نخلوكم مع عرض الصور باش تشوفوهم مليح وتشوفوا ثاني الهيكل الداخلي تاعها كما راكم تشوفوا مع الموديل رقم 1 اللي فيها quatre étagères، والجهة الاخرى اللي فيها deux étagères مع une tringle باش تعلقوا صوالحكم، وفيها ثاني un tiroir من تحت خاوتنا. نخلوكم تشوفوا الموديلات، ما تنساوش خاوتنا خلونا ارائكم واش من الموديل اللي عجبكم، وللطلب او الاستفسار الارقام راهم اسفل الفيديو، تقدروا تتصلوا بنا في اي وقت وحنا رانا هنا في خدمتكم خاوتنا. وما تنساوش ثاني تدعمونا ب j'aime و commentaire، وما تنساوش تبارطاجيو la vidéo ثاني خاوتنا. ما بقى لي غير نقول لكم شكرا على مشاهدة الفيديو، نلتقي في فيديو اخر ان شاء الله.